السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى هنعمل مع بعض الكحك. شايفين ما شاء الله شكله؟ ان شاء الله هنعمله بطريقة سهلة جدا ومكونات طبعا سهلة، والكحك سهل وعمايله سهلة. هنعمله على البارد النهاردة. النقشة بتاعته اهي زهرة، ولا فرش مني بقى، ونقشته زهرة وناعم ودايب وطعمه تحفة يا جماعة. خلاص بصوا بقى ما شاء الله خطير. طبعا انا كنت عامله فيديو للكحك قبل كده من كام يوم، وجيت بمنتجه بعدها بيومين، ما في مقاطع من الفيديو ما لقيتهاش، فاضطريت اصور تاني. عملت كميه تانية من الكحك اللي هو في الصينيه اللي انتوا شايفينه ده، ربع كيلو. انا بقى هقول لكم على مقادير الكيلو، ان شاء الله تعملوه انتم مغمضين. آه ان شاء الله يعجبكم جدا جدا، احسن من محلات بكتير. يلا بقى بينا نسمي ونصلي على الرسول ونشوف عملناه ازاي، ونشوف الطريقة طريقته ازاي على البارد. هنا اول حاجة انا عندي هقول لكم مقادير كيلو الكحك. انا عملت ربع كيلو زي ما قلت لكم اللي انا كنت عاملة قبل كده. معايا هنا دي سمنة خارجة من التلاجة. خلاص 550 جرام من السمنة. ممكن تقلليها ل 500 زي ما يعجبك، بس مش اقل من كده. بس 550 بتبقى ال الكحكاية ناعمة وحلوة، فاهمين قصدي؟ طيب نزلت عليهم ب60 جرام من السكر. ممكن تخليهم 25 جرام من السكر برضو البودرة. وطبعا هنضرب بالمضرب لحد ما لونه يفتحها قوي معانا ويهيج بالشكل ده، تحول لكريمة طبعا زي ما انتوا شايفين كده. طبعا السمنة بتاخدش وقت في الخفق خالص خالص، في ثواني بتلاقيها عملت كريمة كده وعليت. خلاص زي ما انتوا شايفين كده. طيب هنا زي ما انتوا شايفين انا كنت خلصت كده. ابتديت بقى جاء ده كيلو من الدقيق. يعني المقدار بقى اللي هو بتاع الكيلو، كيلو دقيق نزلنا بيه على الايه ال- السكر والسمنة. معلش انا مش مركزة، انا تعبانة بس شوية، ويعني فسامحوني بقى كمان على صوتي. طيب حطينا نص معلقة صغيرة من الخميرة، نص معلقة صغيرة بيكنج باودر، وفي ذرة من الملح كانت مع الدقيق. خلاص رشة كده، هنقول ربع معلقة صغيرة من الايه الملح، وهنبتدي نفركه. هيبقى عامل معانا زي حبات الرمل زي ما انتوا شايفين كده. خلاص حبات الرمل اهو بالشكل ده كده. طيب هنفضل نقلب نعجنه كده بايدينا. طبعا لسه ما حطيناش الميه، في ناس بتعجنه بلبن، بس الميه برضو هو بيبقى جميل بالميه. انا بعمله بالطريقه دي بقالي كذا سنه، فالطريقه دي جميله جدا. هفضل بقى ايه ادعكه كده بايدي بالشكل ده. هيبتدي يجمع كتله. هو الاول كده بيبقى عامل زي حبات الرمل، وبعدين يبتدي يتجمع لحد ما يبقى كتله. طيب هفضل اعجن فيه كمان لحد ما اهو بصوا شكله اتجمع اهو. هبتدي اعجن فيه تاني لحد ما تبتدي العجينة بعد ما كانت مش ماسكة في ايدي، هتمسك في ايدي بقى، هتسيح بمعنى اصح. هفضل اعجن فيها لحد ما تسيح وتمسك في ايديا. خلاص يا جماعة، لازم المراحل دي عشان الكحكة تبقى مظبوطة وتاكلوا كحكة طعمها حلو. طعمها حلو ومظبوطة وناعمة ودايبة بالشكل ده كده. هنا بقى كان في الوقت ده انا هوريكم ايدي الكحكة اللي يعني العجين لزق في ايدي تاني بعد ما كانت خلاص جمعت كتلة وما بقتش ايه تلزق. فاهميني؟ بالشكل ده كده اهو. عايزة اوريكم اهي ايدي ابتدت يبقى فيها عجين تاني. دي المرحلة المطلوبة اهو. طيب هقوم نازلة بقى بمية. هننزل بقد ايه من المية؟ 200 ملي من المية، مية باردة. ده انا عامله ربع كيلو، انا بقول لكم مقدار الكيلو خلي بالكم. خلاص وهبتدي هنحس ان العجينه ثابت. طيب ما تخافوش، افضلوا يعني لموا العجينه كده بايديكم لحد ما تعمل عجينه بالشكل ده كده، ما بتلزقش في البوله خالص. طيب ولا هنسيبه يخمر بقى ولا حاجه، هنبتدي نكور ونبتدي بالبصمه بتاعت الكحك ونعمله. لو ما عندكيش البصمه المنقاش اعملي بيه.
اهو بالشكل ده كده. احسن حاجة انكم تجيبوا تعملوا الكحك كله، يعني تعملوا كحكة كحكة تبتدوا تكوروها، وتبتدوا على طول بالبصامة وايه، وتنقشوا الكحك. ليه؟ لان انتوا لو عملتوا الكمية كلها، لو انتوا عاملين كمية يعني وعملتوا كمية الصواني كلها وجيتوا بعد كده عملتوا بالمصامة بقى ورا بعض، الكحكة هتكون شمعت، تيجي تدوسي عليها بالبصامة تلاقيها شققت. واخدين بالكم؟ فلما تكون اعملوا اول صينية صغيرة زي كده، وابتدوا بقى ايه اعملوها بالبصامة على طول. طيب هيدخل الفرن على درجة حرارة 180، هيقعد هنقول مثلا ساعة الا ربع على حسب فرنك، نص ساعة على حسب فرنك. هيطلع بالشكل ده. لو ما ولعي الشواية، لو ولعي الفرن فوق وتحت، وبعد كده ولعي الشواية لو عايزة، لو هو مثلا ايه ما استوش من فوق وما خدش اللون. بصوا بقى شكله ما شاء الله حلو قوي، اللون ده خطير يا جماعة، بصوا. طيب هنسيبه بقى لما يهدى، وبعدين نبتدي ان احنا نرش. ده الكحك القديم اللي انا كنت عاملاه من كام يوم، وهبتدي ارش عليه السكر بالشكل ده كده. يا رب بقى الوصفة تكون عجبتكم، ويكون الفيديو نال رضاكم، وتنفذوه وتعملوه ان شاء الله بالهنا والشفا مقدما. وما تنسوش تعملوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتسيبوا لي تعليقاتكم الجميلة، والسلام عليكم.